ازيكم يا اصحابي عاملين ايه؟ النهارده فيديو جديد. هنتكلم عن قصة السنافر الحقيقية. بس قبل ما نبدأ، ياريت تدوس لايك واشتراك في القناة علشان يجيلك كل جديد. يلا بينا. السنافر هي شخصيات خيالية، حجمها صغير بيميزها لونها الأزرق وشخصياتهم المختلفة. في كرتون السنافر كنا كل يوم نشوف مغامرات مسلية ولطيفة، ولكن القصة الأصلية مختلفة جدا. وفي القصة الأصلية السنافر هي المخلوقات الشريرة والشيطانية. بس قبل ما نبدأ نحكي، خلونا في الكرتون إن مخلوقات السنافر مسالمة ولطيفة، وبيسكنوا في بيوت من فطر جوه الغابة. كل واحد فيهم عنده صفات مختلفة عن التاني. يعني مثلا عندنا صنفور ذكي، وصنفور غضبان، وصنفور اللي بياكل، وصنفورة جميلة، وعندنا بابا صنفور اللي يعتبر زي القائد ليهم، وغيرهم كتير من السنافر. وعندنا طبعا شرشبير اللي بيكره السنافر كره العمى، ودايما بيعمل أي حاجة علشان يتخلص منهم. كان بيجري وراهم ويصطادهم علشان ياكلهم. شرشبير كان مفكر إنه لو أكل السنافر هيبقى عنده قوة سحرية، وكمان كان فاكر إنه لو قتلهم يقدر يحولهم لدهب، وكل لما يجي يمسكهم يهربوا قبل ما يأذيهم. دي قصة السنافر اللي احنا عارفينها في طفولتنا. ودلوقتي هنعرف القصة الحقيقية. الرواية الحقيقية للسنافر بترجع للقرن ال12. بيكون فيها شرشبيل فقير مولود في بلدة صغيرة في شمال أسبانيا. كان معروف بطيبة قلبه وحبه للخير، ولكن للأسف لما كان صغير أمه اتخلت عنه بسبب الفقر، ورمته قدام الكنيسة. اللي بعد كده رجال الدين شافوا طفل صغير قدام الباب، وأخدوه واعتنوا بيه لحد ما كبر وبقى كاهن للكنيسة، وأقسم إن هو هيعمل كل حاجة عشان يحمي بيته المقدس ويقضي على كل أنواع الشر في العالم. وبسبب حبه الشديد للخير، القصة بتقول إنه عاش في كنيسة اسمها برج الجرس الأسود. أما السنافر بيمثلوا الجانب الشيطاني والشرير في القصة، وهم أرواح شريرة بتسكن في الغابات وبتكتر في ليلة اكتمال القمر عن طريق استخدام التعويذ السحرية. وعلى حسب الرواية الأصلية للسنافر، إن السنافر بتمثل الخطايا السبعة المميتة، وهي الخطايا اللي بتخلي الإنسان يعمل الفواحش على حسب الديانة المسيحية. والخطايا دي هي الجشع والشراهة والغرور والحسد والشهوة والغضب والكسل. الأول خلينا نتكلم عن الجشع، وده يبقى عدم الرغبة في مشاركة حاجة. والشخص اللي عنده الصفة دي عادي عنده إن هو يأذي أي حد علشان يحقق ثروة كبيرة أو يجمع ممتلكات. والصفة دي موجودة عندنا في صنفور طماع اللي ما كانش بيحب يشارك ممتلكاته مع أي حد. والأسوأ من كده إنه كان بيسرق من سنافر التانية عشان يكون عنده ممتلكات أكتر. أما بالنسبة للشراهة، دي بتبقى الإفراط في الأكل، ونقدر نشوف بوضوح إنها موجودة في صنفور اللي بياكل على طول، اللي ما سابش حاجة غير لما أكلها. وبالنسبة لخطيئة الغرور، نقدر نشوفها في صنفور المغرور اللي على طول بيشوف نفسه في المراية ومش بيهتم غير بنفسه. عندنا الغضب اللي بيمثل صنفور غضبان اللي على طول الوقت نشوفه متعصب وسريع الغضب. أما الكسل فبيمثل صنفور الكسول اللي طول الوقت نايم، ولما بيصحى من النوم بيفكر امتى هينام مرة تانية. أما بالنسبة للشهوة، فدي باين عند السنافر كلهم، لأنهم بيحبوا صنفورة علشان هي البنت الوحيدة، وكلهم بيحاولوا يلفتوا انتباهها بأي طريقة. وآخر حاجة عندنا هي الحسد، وده بيمثل صنفور الفضولي، لأن الفضول الزيادة منبعه دايما بيكون الحسد أو الرغبة اللي هو يدور في مشاكل في حياة الناس. أما بالنسبة لبابا صنفور، فهو في الكرتون حاكم البلدة وشيخ السنافر، وهو القائد اللي السنافر بتدور عليه في وقت الحاجة، وهو الوحيد فيهم اللي لابس أحمر، لأنه بابا صنفور في الرواية الأصلية هو رأس الشر والذنوب كلها، وهو في الرواية الأصلية بيمثل إبليس. وللسبب ده بالتحديد شرشبيل كان هدفه يقضي على السنافر، لأن هما في الأصل منبع الشر في العالم. ودي قصة السنافر الأصلية في الرواية. وعلى مدى السنين الرهبان في الدول الأوروبية كانوا بينقلوا قصة السنافر اللي بتمثل قصة الخطايا السبعة. وأول قصة اتعملت ليها في سنة 1958 عن طريق الرسام البلجيكي بيرك ويفر، اللي غير القصة الأصلية كلها ورسم شخصيات كرتونية للأطفال وسماها السنافر.
وخلى شكلها لطيف ومحبوب. وفي المقابل شرشبيل اتحول للجانب الشرير في القصة، واتكتبت في مجلة اسمها جوهان بوت. ولما الناس بدأت تحب قصص السنافر اللي كانت في المجلة، اتحولت لكرتون في سنة 1981، واللي حقق نجاح كبير جدا في كل مكان في العالم. وكده يا أصحابي نبقى خلصنا فيديو النهاردة. ولو عجبك الفيديو دوس لايك واشتراك في القناة علشان يجيلك كل جديد. قولي عايز نعمل فيديو عن مين بعد كده في الكومنتات. سلام.